بسم اللہ الرحمن الرحیم ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب استغفر اللہ ربی وارحمنی استغفر اللہ الملک واتوب الیہ استغفر اللہ المؤمن واتوب الیہ استغفر اللہ المہیمن واتوب الیہ استغفر اللہ العزیز واتوب الیہ استغفر اللہ الجبار واتوب الیہ استغفر اللہ المتکبر واتوب الیہ استغفر اللہ الحلیم الکریم واتوب الیہ استغفر اللہ الرقیب المجیب واتوب الیہ استغفر اللہ الودود المجید واتوب الیہ استغفر اللہ الحق المبین واتوب الیہ استغفر اللہ الخالق واتوب الیہ استغفر اللہ الحی واتوب الیہ استغفر اللہ الواجد واتوب الیہ استغفر اللہ الماجد واتوب الیہ استغفر اللہ الواحد واتوب الیہ استغفر اللہ الوہاب واتوب الیہ استغفر اللہ الرزاق واتوب الیہ استغفر اللہ الفتاح واتوب الیہ استغفر اللہ العلیم واتوب الیہ استغفر اللہ القابض واتوب الیہ استغفر اللہ الحفیظ واتوب الیہ استغفر اللہ المقیت واتوب الیہ استغفر اللہ الحسیب واتوب الیہ استغفر اللہ الجلیل واتوب الیہ استغفر اللہ الکریم واتوب الیہ استغفر اللہ الرقیب واتوب الیہ استغفر اللہ المجیب واتوب الیہ استغفر اللہ السلام واتوب الیہ استغفر اللہ الغفور واتوب الیہ استغفر اللہ الشکور واتوب الیہ استغفر اللہ العلی واتوب الیہ استغفر اللہ الغفار واتوب الیہ استغفر اللہ القہار واتوب الیہ استغفر اللہ ربی واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ اللہم اغفر لی ذنوبی یا رب العالمین استغفر اللہ العظیم واتوب الیہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم غفار الذنوب وستار العیوب واتوب الیہ استغفر اللہ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری
وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب استغفر الله ربي وارحمني استغفر الله الملك واتوب اليه استغفر الله المؤمن واتوب اليه استغفر الله المهيمن واتوب اليه استغفر الله العزيز واتوب اليه استغفر الله الجبار واتوب اليه استغفر الله المتكبر واتوب اليه استغفر الله الحليم الكريم واتوب اليه استغفر الله الرقيب المجيب واتوب اليه استغفر الله الودود المجيد واتوب اليه استغفر الله الحق المبين واتوب اليه استغفر الله الخالق واتوب اليه استغفر الله الحي واتوب اليه استغفر الله الواجد واتوب اليه استغفر الله الماجد واتوب اليه استغفر الله الواحد واتوب اليه استغفر الله الوهاب واتوب اليه استغفر الله الرزاق واتوب اليه استغفر الله الفتاح واتوب اليه استغفر الله العليم واتوب اليه استغفر الله القابض واتوب اليه استغفر الله الحفيظ واتوب اليه استغفر الله المقيت واتوب اليه استغفر الله الحسيب واتوب اليه استغفر الله الجليل واتوب اليه استغفر الله الكريم واتوب اليه استغفر الله الرقيب واتوب اليه استغفر الله المجيب واتوب اليه استغفر الله السلام واتوب اليه استغفر الله الغفور واتوب اليه استغفر الله الشكور واتوب اليه استغفر الله العلي واتوب اليه استغفر الله الغفار واتوب اليه استغفر الله القهار واتوب اليه استغفر الله ربي واتوب اليه استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه اللهم اغفر لي ذنوبي يا رب العالمين استغفر الله العظيم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم غفار الذنوب وستار العيوب
وأتوب إليه أستغفر الله اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني سبحان الله وبحمده سبحان اللہ العظیم۔ جزاک اللہ خیر۔